السلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا مزيان بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنهضروا على صواب الميمه للعيشه. بالنسبة للناس اللي كيبغيو صواب الميمه للعيشه في هاد الشعبانه، بعدا ملي كتدخل شعبانه كنساو الميمه، كنساو باش يحمو ولادو، كنساو ضهوغيات السودان، كنساوهم البوهله هذوك مساكن. ماشي كنساوهم، هذوك ديما ناسيينهم. راه الطابع الكبير راه هو الميمه. الا ما طبعاتش لك الميمه في الخشبة، غير بلا ما تقول عندك الجواد كاملين مجموعين، ولا ما تقول راك مقدم ولا مقدم، ولا انكم نتوما غادي كتخدموا رجال الله. يعني الطابع الاول باش كنطبعوه بعيشه بالميمه مولات البيض الحمدوشيه. الناس اللي كيتزيروا في هاد العواشر والناس اللي واقفة عليهم الحنة تبارك الله بزاف، المقدمين المقدمات حاطين طبقه ديال الميمه وحاطين شنو كتحط في الطبق. ولكن نتوما كبنات الجواد وكولاد الجواد، ملي كتوقف عليكم كتدخلوا في شعبان وانتي بنت الميمه، ضروري مؤكد تمشي للحمام وتغسلي في الدار بالنفقة، تغسلين بالنفقة. فهمتوني يا بنات الجواد؟ ما تقولش لي انا كنزور العام كامل في العيد الكبير وفي الميلود وما نعرف في عيشوره، ولكن شعبان ما نزورش. شعبان هو الطابع، يجيكم من الاخر، هو الميلود، دوك هما الطابع الكبير. كتغسلي بالنفقة الريحان، السنبل، الورد، الخزامه، الخزامه اللي بغى يديرها يديرها، مبغاش ما يديرهاش، القرنفل، ورقة الحنة، كلشي كيطحنوا لك العطار. كتغسلي به، كتوجدي البخور للميمه، قزبر حبوب، شبو الحرمل، سرغين عواد، جاوي البيض، وشوية جاوي الكحل، شوية شوية من الحاجة. كتبخري بهم كل اثنين وخميس قبل صلاة العصر، كتبخري بيهم باش عظامك كيترخفوا ليك. واقفة عليك حنة الميمه، غديري حنة الميمه. عطيتك هادشي هذا غير باش ما تبقاش مزيراك الميمه عيشه. ما واقفاش عليك، واقفة عليك الزيارة، ما تطلعيش الزيارة بلا ما دي ليها، بلا ما تجيب حنتك في يديك، وبلا ما دي مرفودتك. الا كانت واقفة عليك المرفوده، ضروري ضروري انك تصايبي ليها الطبيق ديالها وديه ليها. ما وقفش عليك الطبق اختي، غتحني في دارك وغتمشي. قبل ما تجي عندك الحنايه خاص تجي عندك قبل صلاة العصر، خاص تجي عندك قبل صلاة العصر وتبخر الحنة ديالك، وتبخري اللبسه ديالك، وتبخري الطبيق ديالك، وعاد تحني لك الحنة. البنات ما كنخرجوهاش من الدار. نهار النقاشه كتحني ليا، انت اللي كتخلطي الحنة، اولا هي اللي كانت بنت الجواد. ولكن ما الحنة ما تخرجش ما تخرجش ما تخرجش من الدار، راه بالحنه كيتقفوا رجال الله. الطبيق ديال الميمه شنو كيدار فيه؟ كتشدي طبق، كتشدي طبق على لمولاتي، كتعمريه بالريحان، السنبل، الورد، القرنفل، الكحل، السواك، الريحة ديال الريفضول راه ولات دابا كتباع، العكر الفاسي، مطليه، مشطه، السكر، الحليب. هادشي هذا دابا انا تفكرت ضروري كحل البنات، السواك، المشطه، هداك الشيء ضروري كيكون ليها في الطبق. زيت الزيتون والزيتون والنفقة، الحنة، الحنة مخلطاها بالزهر ضروري كتكون في الطبيق ديالها. والخبيزه، الخبيزه البنات، البنات اللي كينساو الخبزة ضروري ديريها ليها. وطبقك ديما غطيه، تكوني هابطة للزيارة اولا جاية عندك الحنايه، ديما طبقك ما يشوفوش العينين بزاف. ملي تنقشي وقبل ما تنقشي كتشدي داك البخور اللي عطيتك وكتبخري مسائلك كاملين. وقبل هادشي كامل كتجلسي في دارك وكديري تبييتك بيدك، اولا كانت معاك مقدمه داكشي كيبقى ليكم. ملي كديري الطبق كتحطيه وكتشعلي شمعة بيضة وكتهضري مع الشمعة. بزاف الناس يجيو هادشي خرافات، ولكن انا كنهضر مع الطابع، كنهضر مع البنات اللي كيديو كل عام زيارتهم للميمه، البنات اللي ما عارفينش كيفاش يزوروا، البنات اللي ما غيمشيو بلا مقدم. يعني انت غتقدمي على راسك غتاكلي العصا، هذه طبيعة الحال. يعني واحد النهار غتهبط عليك الخدمة. كنهضر مع البنات اللي غيديروا هادشي بوحدهم. تقول لي ولكن علاش درتينا الصواب؟ بزاف البنات كيصيفطوا لي في ال privé ما عارفينش، كيكونوا تالفين. انا وريتكم في هذا la vidéo، كنتمنى تستافدوا منه. قبل كتشري شميعتك كتهضري معاها بينك بينها. بخورها بقوامها كتهضري مع الميمه. كتشوفي انت شنو باقا، راه انت اصلا غتهبطي الطبق على قدو، يعني انت اصلا مهبطه هديه، يعني خاصك تهضري مع لاله مولاتي، يعني خاصك تهضري مع مولاتك، خاصك تهضري معاها وتوضحي معاها الامور، وتشوفي الا عندك شي عارض تحكموا ليك، عندك شي حاجة تحيدها ليك، عندك شي تابعه وشي عين تحيدوا ليك. بزاف المسائل كتقال بينك وبين مولاتك. اي ملكه عندك ديما راح تشمعها والهضر من بعد الله. كتكوني موضيه، كتكوني مصليه، ماشي حيت فينا الرباني، لا، باش كتكوني نقية. كتهضري وكتفاوضي معاه وكتقادي امورك وكتمشي كتناسي. الغد ليه في الصباح بكري تهزي مسائلك، غتجي عندك النقاشه قبل العصر، غتنقش ليك وغدير لك داك الحنة ديالك وداكشي كامل، وغتمشي تزوري. كاين بعض الناس كيمشيو لمكناس، الناس كيديروا هادشي باش دغيا دغيا كيهبطوا عند الميمه، ما كيبقاوش يعطلوا. مثلا درتي التبيته بالاربع، يعني الخميس زوري حني وزوري وحيدي كلشي. كاين اللي عنده طريق بعيده، الغد ليه هزي طبيقك وسيري اختي زوري وشعلي ليها الشمع ديالها ودي طبقك وعطية تصدقي داكشي اللي في الطبق. ماشي كيترمى داكشي، كيتصدق لدوك الناس، واخا كيعاودوا فيه البيع، ولكن المهم صداقه. وهبطي تغسلي عند مولات المرجه، وهبطي الضو معاك، هبطي الضو معاك، وهبطي الحليب والسكر معاك لمولات المرجه الا كان واقف عليك الغسيل. ما عمركم تدخلوا شي ضريح وانتم ما واقفش عليكم اولا نتوما لا يا ربي، ما عمركم تمشيو شي ضريح وانتوما ما مهبطينش الحليب والسكر. يعني ديما الحليب والسكر يكون في يديكم. وكدوزو لسيدي علي، الضريح تما راه محلول، زوروه، صدقوا وهبطوا تغسلوا. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو خفيف طيب على قلبكم. ما تنساوش من الاشتراك في القناة و j'aime بحالكم، والسلام عليكم.